السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بمتابعينا الكرام. إذا غنبديو إن شاء الله في حصص ديال الدعم والتقوية الخاصة باللغة الفرنسية، المستوى الأولى بكالوريا، جميع الشعب. إذا غنحاولوا إن شاء الله بإذن الله نشرحوا الروايات اللي عندنا بالدارجة، يعني باللغة العربية بالدارجة كلشي يفهم. والأجوبة ديال الامتحان غنبقى نعطيكم جمل اللي كيتعاودوا بزاف صافي. اذا اول روايه غادي نبداو بها ان شاء الله هي الروايه ديال احمد السفراوي اللي هي لا بواط ميرفي ان شاء الله. اذا كل روايه عندها واحد لافيش كتسمى لافيش دو ليكتور. هاد لافيش دو ليكتور كتجمع ليا مجموعه ديال المعلومات المهمه اللي كتعاونني في الفهم ديال الروايه ديالي، في الفهم ديال القصه صافي. اذا لافيش دو ليكتور دو لا بواط ميرفي داحمد السفراوي. الروايه ديالنا سميتها لا بواط ميرفي، ردوها فيك البال في الامتحان. La boîte avec I circonflexe et merveille avec S. صافا الراوي ديالها ولا الكاتب الكاتب ديالها هو احمد السفراوي. اذا تيتر دو لافر في الامتحان اللي خاصكم تكونوا عارفين كيتحطوا زوج النقيطات على ما يسمى بلا كونتكستواليزاسيون. لا كونتكستواليزاسيون جينيرال يعني ديال القصه كامله، مثلا السميه ديال الكاتب، السميه ديال الناراتور، فين وقع هذا الشيء، شنو هي العلاقه اللي كاينه بين زينب سيدي محمد. المهم دوك المعلومات المهمه كيتحطوا عليهم زوج النقط صافي. وهاد المعلومات المهمه كيجبدوهم غير من لافيش ليكتور، وما كتعاوناش لافيش ليكتور غير في لا كونتكستواليزاسيون، بل كتعاوننا كذلك في الاسئله اللي جايين اللي كيكونوا بمور لو تكست. دونك تيتر دو لافر سي لا بواط ا ميرفي. لا ميرفي هنا فيها اس حيت لا بواط نتاع سيدي محمد اللي هو الراوي ديالنا فيها مجموعه ديال لي ميرفي، وهذا كان سؤال في الامتحان. قالوا لهم شنو هما لي ميرفي اللي كاينين في لا بواط ا ميرفي. غادي نقولهم حنا بلاتي، غادي نقولوا سو سون دي زوبجي hétéroclites et des objets ordinaires. À savoir, مثلا شكون هما des objets ordinaires أشياء عادية et des objets hétéroclites أشياء مختلفة. شكون هما؟ مثلا لي كلو مسامر، مثلا لي كادنا سانكلي القفولة بلا سوارت، مثلا لي بوطون وزيد وزيد. دابا حنا غادي نشوفوهم بلاتي. ندوزو دونك لا دات ديكريتور اي لا دات دو باريسيون. عافاك هنا خاصكم تبقاو تميزوا بين التاريخ ديال الكتابه، سي لا دات ديكريتور. لا بواط ا ميرفي تكتبات في 1952 صافي، هي داك التاريخ اللي عندكم في الاخر ديال الروايه في 1952، ولكن تنشرات في 1954. هنايا ملي كتمشي كتقرا داكشي اللي قريتو في القسم كيقول لك اكوز دو لا كولونيزاسيون وداك الحماق داك، المهم بسبب الاستعمار وداكشي. نتوما اللي تكونوا عارفين تكتبات في 52 وتبيبليات في 54، كتسمى لا دات دو باريسيون وكتسمى كذلك لا دات دو بوبليكاسيون، تنشرات في 1954. اوتور اي سيكل. لوتور سي احمد السفراوي، السيكل هو القرن العشرين صافا 1915 2004. هاد 1915 سي لا دات دو نيسونس، التاريخ ديال الزياده ديال احمد السفراوي. 2004 سي لا دات دو ديسي، التاريخ ديال الوفاه ديال احمد السفراوي. مهمين هاد المعلومات صافا. وكذلك غير نسيت ما كتبتهاش هنا، غادي يخصونا واحد زوج الكتيبات ديال لوتور، زوج كتيبات ديال لوتور. ركز معايا، لوتور الكاتب ماشي الراوي صافي. دونك الكاتب ديالنا عنده مجموعه ديال الكتب، نتوما عقلوا لنا غير على زوج كتيبات فقط، مثلا جاردان دي سورتيلاج مثلا، ولا لو شابلي دومبر مثلا صافا. المهم عقلوا لنا على واحد جوج كتيبات ديال الكاتب ديالنا. اذا جونغ، لو جونغ ديال لا بواط ا ميرفي رومان اوتوبيوغرافيك. رومان اوتوبيوغرافيك حتى هي داخله كذلك في نوع من انواع ديال السيره الذاتيه صافي. لحقاش ملي كنمشيو نهضروا على لو ريسي دو في، لو ريسي دو في هي السيره الذاتيه. لو ريسي دو في شنو فيه لو رومان اوتوبيوغرافيك، وفيه كذلك لوتوبيوغرافي. هنا خاصكم تركزوا، راه ما كنكتبوش اوتوبيوغرافي، كنقولوا اوتوبيوغرافيك. هنا لا بواط ا ميرفي رومان اوتوبيوغرافيك، تكتب اوتوبيوغرافي راه يشطب لك على كلشي، لحقاش كاين فرق بين رومان اوتوبيوغرافيك اي اون اوتوبيوغرافي. في الاوتوبيوغرافي الكاتب هو الراوي، لوتور سي لو ناراتور، سي لو بيرسوناج برينسيبال. في لو رومان اوتوبيوغرافي كتكون هاد القاعده، ولكن ممكن ما تكونش. هي الحاله اللي عندنا هنا في لا بواط ا ميرفي. شنو عندنا الكاتب سميتو احمد السفراوي، ولكن الراوي سميتو سيدي محمد. اذا كاين هنا فرق بيناتهم صافي. دونك هنا كنقولوا ميم سي لوتور اي ديستانغ دو لاراتور، واخا هكذا كنقولوا هادشي فين داخل في لو ريسي دو في، السيره الذاتيه اللي تعقلوا نتوما اون غروسو موندو.
جونغ ليتيرير. شوف جونغ ليتيرير لحقاش بلاتي غادي يشوفوا واحد لو جونغ اخر كيسمى لو جونغ دو لا ليتيراتور. هنا جونغ ليتيرير. لو جونغ ليتيرير سي ان رومان رومان اوتوبيوغرافيك. صافي récit à la première personne. شنو هو الرومان اوتوبيوغرافيك؟ هي واحد الروايه ولا قصه ولا مكتوبه فاش à la première personne اللي هي جو. première personne هي جو. صافي première personne de singulier je. Le narrateur personnage distinct de l'auteur. مزيان في هذه الحاله ديال لا بواط ا ميرفاي لو ناراتور بيرسوناج يعني الراوي ديالنا كي ديستانغ دو لوتور كيخالف لو ناراتور. ولكن في لا رياليتي هما نفس الشخص. ولكن في الكتابه هنا كيحاول في الكتابه عزل لو ناراتور احمد لو ناراتور سيدي محمد والكاتب احمد. دونك لو ناراتور شكون هو الراوي ديالنا؟ لو ناراتور هو الراوي سي سيدي محمد. سيدي محمد سي ان انفون وليد et parfois narrateur adulte. هنا كتسمى هذه une double énonciation. double énonciation كذلك تحط هذا السؤال في الامتحان double énonciation. حطوا لهم واحد المره في واحد السؤال قال لهم je me souviens. je me souviens لا زلت اتذكر. قالوا لهم هنا شكون اللي تيهضر؟ واش لو ناراتور ادولت ولا لو ناراتور انفون؟ je me souviens لا زلت اتذكر. هنا سي لو ناراتور ادولت كي بارل. صافا لا زلت اتذكر في زمان كنت كندير. حنا هادو لو ناراتور باش نعرفوا واش لو ناراتور ادولت ولا لو ناراتور انفون كي بارل كنمشيو نرجعوا غير لا كونجيغيزون. الا لقيت لي فيرب مصرفين في البريزون كنقولوا سي لو ناراتور ادولت حيت كيهضر دابا كيقول لك راه في ديك الوقيته. صافا الا لقيت الافعال مصرفين في البريزون سي لو ناراتور ادولت كي بارل. الا لقيت لي فيرب مصرفين في لامبارفي و لو باسي سامبل اللي هما لي طون دريسي سي لو ناراتور انفون كي بارل. القصه كامله غالب عليها لو ناراتور انفون ولكن دو طون زون طون كنلقاو لو ناراتور ادولت كي بارل. سي بون. اذا ندوزو البوان دو في. البوان دو في او بيان فوكاليزاسيون كيف كتعرفوا كاين ثلاثه ديال لي بوان دو في ولا ثلاثه ديال لي فوكاليزاسيون. لا فوكاليزاسيون انترن لا فوكاليزاسيون اكسترن إلى لا فوكاليزاسيون زيرو. باش تعرفوهم البوان دو في انترن الراوي ديالنا شنو كيكون يعرف؟ كيكون يعرف غير الظاهر يعني داكشي اللي كيشوف على برا وشويه من المشاعر. صافي الشخصيه كيعرف شويه من الشخصيه والظاهر. لو بوان دو في اكسترن الراوي ما كيعرف لنا حتى حاجه كيعرف غير داكشي اللي كيشوف على برا. صافي كيشوف غير المظاهر ما كيعرف والو كيعرف المظاهر فقط. اما لو بوان دو في زيرو ولا لا فوكاليزاسيون زيرو ولا لو بوان دو في اومنيسيون اسمع مزيان اومنيسيون ولا فوكاليزاسيون زيرو. هنا الراوي كيكون داير بحال الاله كيعرف الحاضر ويعرف المستقبل ويعرف الماضي بحال لو برولوغ في اونتيغون. لو برولوغ شنو عطانا الماضي ديال اونتيغون ملي كان كيحكي لنا ملي كانت مع بولينيس وكانت مع اتيوك وكان باها وكذا كذا كذا كذا. وعطانا الحاضر ديال اونتيغون قال لك ها هي اونتيغون اللي هي في القنت راها جالسه الا عقلتو. وعطانا المستقبل ديال اونتيغون مي قال لنا اونتيغون كي فا جوي سون رول جوسكو بو غادي تلعب الدور ديالها حتى للنهايه. شنو هي النهايه ديالها؟ غادي تكون الموت. صافا ولكن في الاكسترن لا الاكسترن كيعطي غير الوصف راه وكل راه كيتمشى راه كان طويل كان قصير كان دار كان صافا. اما الانترن كيعطيك الوصف وكيعطيك المحاسن كيقول لك مثلا il me paraît triste تيبان ليا بحال الا كان حزين. صافا هنا شنو كيدير؟ راه دخل ليه في المشاعر ديالو. وغالبا ملي كنكونوا نهضروا في لا ديسكريبسيون مورال كنستعملوا دو فيرب ديتا غالبا. طبعا تما كنكون عارفوا بلي عندنا لو بوين دو في انترن. دونك على اي تعرفوا نتوما لو بوين دو في او بيان لا فوكاليزاسيون اللي عندنا في لابواط اللي غالبه في لابواط ميرفاي اللي غالبه سي بوين دو في انترن. طون دي فيرب الافعال بصفه عامه مصرفه لنا في لامبارفي اي لو باسي سامبل. قلنا لامبارفي اي لو باسي سامبل سو سون لي طون دريسي. صافي لامبارفي كنستعملوه في الوصف مثلا في الاحداث اللي كتكون طويله. لو باسي سامبل كنستعملوه في الاحداث اللي كتكون قصيره في الوقيته ديالها. عندنا كذلك لو بريزون. قلنا فوقاش كيكون عندنا لو بريزون révèle s'ouvre la présence d'un narrateur adulte. لو بريزون فوقاش كيستعملنا الراوي البريزون مي كيكون لو ناراتور ادولت اللي كيهضر. مي كيكون الراوي كبير في العمر هو اللي تيهضر يعني مي كيكون يهضر احمد السفراوي سوا ديزون اونتر بارونتيز بيان سور. صافا دونك روجيستر د لونغ. لو روجيستر د لونغ كاين ثلاثه. كاين الكورون ياك كما شفتوا في القسم كاين الكورون وكاين فاميليي وكاين كذلك سوتوني.
صافا فاميليي كورون سوتوني. دونك حنا كيفاش كنديرو نعرفو واش فاميليي ولا كورون ولا سوتوني؟ غير من الفوكابولير، من المصطلحات. صافا الا شفت لي مصطلحات معقدين والجمل معقدين عرف بلي راك في سوتوني. صافي الاغلبيه شفت مثلا لا سانتاكس مقاده، صافي كونجوغيزون لورتوغراف كلشي مقاد، لانفيرسيون دو سوجي مثلا بور بوزي لا كيستيون، هنا كتكون تهضر بسوتوني. كيهضروا بهذيك الفرنسيه اللي كتكون ديال كتسمى فرونسي ليتيرير، الفرنسيه الادبيه. صافا اما الروجيستر كورون هي الفرنسيه ديالنا انا وياك وديال الجميع، والفاميليه هي ديال الدار. مثلا غادي نقول لك انا tu n'as pas vu mes chaussures، tu n'as pas vu mes chaussures، واش ما شفتش الصباط ديالي مثلا. هنا في هذه الحاله راه كيهضر لك على من هذه باردون، هذه فرنسيه عاديه اي واحد يقراها يفهم. ولكن يقول لك تا با فيو، هنا بعدا راني حيدت بعدا ديك ان وحيدت او اس. تا با فيو مي غوداس، هنا شنو درت؟ حيدت مي شوسير عوضتها بغوداس. تا با فيو حيدت لها تما، تا با فيو حيدت ديك ان ابوستروف وحيدت شحال من حاجه. دونك هذه سيت اون لونغ فاميليي، حيت كنقصوا فيها شحال من حاجه وكنزيدوا مصطلحات داخله، مصطلحات ديال العاميه. وعندنا كذا ولا قلت مثلا نوغي تو با فيو مي شوسير، نوغي تو با، هنا درت انفيرسيون دو سوجي ولو فيرب صرفتو في واحد لو طون. صافا هنا كتبان لك بلي جمله شويه في شكل. هنا سيت اون فرونسي سوتوني. اذا ندوزو لنومبر دو شابيتر. لا بواط ا ميرفاي ديالنا فيها 12 شابيتر. هاد 12 ديال لي شابيتر مقسمين على حساب لي سيزون، مقسمين على حساب الفصول. عندنا الفصل ديال الصيف والفصل ديال الربيع والفصل ديال الشتاء، نبديوهم من المقلوب، ليفير الشتاء والصيف والربيع والصيف. الفصل ديال الشتاء كيشد لينا 3 ديال لي شابيتر، شابيتر 1 2 3 في الشتاء، شابيتر 4 و5 و6 و7 في الربيع، 8 و9 و10 و11 و12 في ليتي. صافي دونك 3 4 5 ديال لي شابيتر في المجموع 12 شابيتر. اج دو ناراتور، العمر ديال الراوي ديالنا، العمر ديالو 6 سنين. صافي وزينب الجاره ديالو عندها 7 سنين. حنا من بعد غادي نديرو الرسم ديال الدار ونحاولوا كل جار نحطوه في بلاصتو ونشوفوا المهنه ديالو. دوغي دو ريسي، الا قلنا 3 شهور 3 ضربها في 3 كل، الا قلنا 3 ديال الفصول كل فصل فيه 3 شهور، 3 في 3 تعطيك 9. صافا 9 بريسك اون اني، على حال عام. 12 شهر هي عام، دونك 9 شهور على حال عام. بيرسوناج برانسيبو، الشخصيات الرئيسيه كاين سيدي محمد، سمير زبيده الام ديالو، سون بير عبد السلام، باه لا فايونت شوافه، دريس العواد الجار ديالهم، رحمه الزوجه ديالو، زينب بنتها، فاطمه البزيويه الجاره ديالهم اللي مقابله معاهم، لاله عائشه الصديقه القديمه، ايلو الفقيه. هادو هما الشخصيات الرئيسيه اللي غادي نتصادفوا معاهم بزاف، يعني اللي تيعاودنا عليهم بزاف سيدي محمد. وكاينين شخصيات اخرين غادي نشوفوهم ان شاء الله في الورقه الجايه ديال الشخصيات. ايفينمون بيرتورباتور، شنو هو الحدث المحرك؟ ليفينمون بيرتورباتور كما شفتوا بالعربيه، كل قصه كتكون عندها ديك الحاله البدئيه، الحدث المحرك، الحاله المهم ديك البيريبيتي ما عرفتش كيسموها بالعربيه الاحداث، وكتكون عندنا الحاله النهائيه. حتى هنا كيف الحاله البدئيه غير هنا في لابواط ميرفاي طويله بزاف، شاده منا من شابيتر 1 حتى شابيتر 8. كيوصف لنا سيدي محمد ملي كان كيمشي للفقيه باش يقرا القران، كان يمشي للحمام في الايامات ديال عاشوراء، المهم كيبقى غير يعاود لينا. ليفينمون بيرتورباتور شنو هو الحدث اللي هرس هذاك لو كالم في ديال البديه؟ سي لا روين دو بير، لا روين دو بير، لا روين بحال نقولوا الافلاس ولا نقول لك الزلط. صراحه سي لا روين دو بير. علاش؟ كي صرات ليه حتى فلس؟ كي بيردو سون كابيتال، بيردو سون كابيتال، طاحوا ليه الفلوس ديالو، طاح له رزقو. بيردو سون كابيتال دون لو سوق دي زونشير دو حيك، ما كتبتهاش في السوق ديال لي زونشير ديال الحيك، طاحوا ليه فلوسو. صافا فين؟ في واحد السوق. كي صرات ليه تطاحوا غادي نشوفوا هادشي في الامتحانات. حنا غادي نحاولوا غير نعطيو تلخيص خفيف وندوزو للامتحانات باش تفهموا مزيان. اذا لي فيغور دو ستيل اللي كاينين كثار، شوف ما كانش غير هادشي، كثار بزاف. كاين لا كومباريزون، ميتافور، هيبر، بيرسونيفيكاسيون. بغيتو ندير لكم شي حصه غير ديال لي فيغور دو ستيل نديرها، ما عنديش مشكل. اذا كونتوني دو لا بواط، كونتوني دو لا بواط يعني هاد لا بواط ميرفاي شنو فيها، مهم تكونوا عارفينهم. لحقاش واحد السؤال راني قلت لكم في البدايه، قالوا لهم شنو هما دوك لي ميرفاي اللي كاينين في لا بواط. قالوا لك شنو هما لي ميرفاي اللي كاينين في البواط؟ غتقول لهم دي زوبجي اوردينير، اشياء عاديه، اي دي زوبجي هيتيروكليت. صافا شنو هما دي زوبجي هيتيروكليت؟ يعني مختلفات،
شكون هما بالضبط؟ عقل عليهم. كاين لي كلو، كاين لي كابوشون دو فير، كاين لي كادنا سون كلي، ممكنين كثار صافي. غير نتوما باش تحفظهم كاملين بزاف، عقل بعدا واحد الربعه ودير 3 النقط ديال 3 بوين دو سسبونسيون. كتبوا نتوما اوبجي اوردينير اي اوبجي هيتيروكليت، وكتبوا واحد 3 من هادوك وحبس صافي. اذا ندوزو سامبوليزم اي فونكسيون دو لا بواط. هاد لا بواط هادي شنو هو لو سامبوليزم ديالها بالنسبه لسيدي محمد؟ شنو هي الدلاله ديالها بالنسبه لسيدي محمد؟ لا بواط لوي بيرمي، العلبه هادي، هاد لا بواط، هاد العلبه ديال العجائب، il permet à Sidi Mohamed, lui c'est un pronom personnel, il remplace Sidi Mohamed. La boîte de Sidi Mohamed lui permet de s'évader du monde réel. كتمكنو الهروب، évader صافا، هو الهروب من العالم الحقيقي. d'évader s'évader du monde réel، الهروب الى العالم من العالم الحقيقي. قلنا سيدي محمد كيامن بواحد العالم خرافي صافا، العالم ديال الاساطير كما غادي نشوفوا حنايا ملي نكونوا نقراو الشخصيات. غراس ا سا بواط، بالفضل ديال لا بواط ديالو، il se sentira moins seul et moins triste. من بين المميزات ديال سيدي محمد سي كيلكان كي سوفر دو لا سوليتود، شي واحد اللي كيعاني من الوحدانيه صافا. دونك باش حيت كيعاني من الوحدانيه ماشي حيت ما عندوش الاصدقاء، عنده الاصدقاء ديالو، ولكن هذوك الاصدقاء كيقول لك هما لي سو كونتونت دو سو كي فيزيبل، كيامنوا بشي حاجه اللي هي مرئيه، اسافوار مثلا غرينوتي مثلا كيبغيو الحلوى يبغيو كذا. ولكن انا كنبغي شي حاجه اللي هي انفيزيبل. سيدي محمد كيبغي شي حاجه اللي هي ما كتشافش سي بون. دونك سيدي محمد داكشي علاش ما كيبغيش يجر عند صحابو، شنو كيدير؟ كيجر نيشان، كيجر الاغلبيه لا بواطا ميرفاي ديالو. الا قال لكم شنو كتمثل لا بواطا ميرفاي بالنسبه لسيدي محمد، ولا لي زوبجي دو لا بواطا ميرفاي بالنسبه لسيدي محمد، غادي نقولوا سو سون لي فري زامي دو سيدي محمد، هما الاصدقاء الحقيقيين. راه عنده لي كونديسيبل ديالو، عنده صحابو ديال القرايه، ولكن ماشي اصدقاء حقيقيين. الاصدقاء الحقيقيين ديال سيدي محمد سو سون لي زوبجي دو لا بواطا ميرفاي، اللي هما لي زوبجي اوردينير اي لي زوبجي هيتيروكليت. اذا قلنا grâce à sa boîte à merveille، بالفضل ديال لا بواط ميرفاي ديالو، il se sentira moins seul. سيدي محمد تيحس براسو اقل وحدانيه، et moins triste، اقل كذلك حزنا. اذا ندوزو وي لي تيم بحال نقولوا شنو هما المواضيع اللي كيتعالجها هذه القصه هذه. عندنا لا فامي، هذه الروايه باردون، عندنا لا فامي العائله، لا سوليتود الوحدانيه، عندنا لا سوبرستيسيون التطير، عندنا لا سوليداريتي التعاون، عندنا بزاف ديال لي تيم. وهاد لي تيم نصيحه حاولوا تقراو عليهم نصوص في الانترنت، شحال ما قريتو عليهم مزيان كتعمر الراس ديالك بلي فوكابولير اللي غادي تستعملو في لا برودكسيون ايكريت ديالك. اذا ليو ديكري اي فريكونتي، الاماكن اللي توصفات لينا، والاماكن اللي كان كيمشي لها سيدي محمد بزاف. عندنا دار شوافه، المسجد القرانيه، لو بامور، الحمام، سا ميزون، لا ميزون دو العائشه، لا قيصريه، لا رويال، لا مدينه، لا شومبر دو رحمه، لو سوق دي بوجوتيي، لو موزلي، لا ميزون دو فقير سيدي العرافي. هادو كاملين، هاد الاماكن كاملين كاينين هنا، كاينين في الامتحانات. ما كاينش شي مكان كاين هنا وما كاينش في الامتحان. دار شوافه فيها امتحان، المسجد فيه امتحان، المدينه فيها امتحان، شومبر دو رحمه فيها امتحان، سوق دي بوجوتيي كذلك فيها امتحان. صافي حنا غادي نحاولوا شحال ما كملنا نشوفوا نحاولوا نعطيكم شويه تراخيص، عاد ندوزو ان شاء الله الامتحانات باش نخدموا باش نفهموا مزيان القصه. اذا لا فيل دو ريسيف فين وقع هادشي سي لا فيل دو فاس، لا فيي فيل مدينه قديمه. لو برينون دو بير اي سون ميتيي، الاب السميه ديالو عبد السلام، المهنه ديالو تيزيرون، وغادي تيزيرون يعني تيبيع ويشري داكشي ديال الصوفه صافي. غادي نشوفوا حنا من بعد ان سيدي المعلم عبد السلام غادي يبدل المهنه صافي. علاش؟ من زلط طاحوا ليه الفلوس، لاتولي ديالو ما بقاتش كتخدم. شنو غادي يدير؟ غادي يمشي يخرج يخدم في النواحي ديال فاس كوميتون ا مواسونور، غادي يخدم في الحصاده، غادي يخدم كحصاد صافي. غادي يخدم 7 شهور ويرجع للدار ديالو، غادي يكون لم شويه ديال الفلوس وغادي يعاود عاوتاني لاتولي جديده. دونك لو دينومون اي سيتياسيون فينال، الدينومون فك العقده والحاله النهائيه. كما قلت لكم قبيله، الحاله البدئيه كتكون عندي ديك ليفينمون بيرتورباتور، الحدث المحرك كيجيو موراه الاحداث. لو دينومون فك العقده، كيكون عندي ليطا فينال اللي هو لو غوتور كالم، كتكون عندي الحاله النهائيه. اذا شنو هو لو دينومون؟ سي لو غوتور دو بير صافا. دونك الاب قلنا من بعد ما طاحوا ليه الفلوس ما يمكنش غادي يبقى مكتف، دونك شنو دار؟ مشى سافر في لي زونفيرون ديال فاس
كي غادي يخدم تما في الحصاده. من بعد ما خدم هو في الحصاده رجع للدار ديالو وعاود الخدمه ديالو. ديك عاود الخدمه ديالو هما ما قالوها لناش، قالوا لنا غير رجع للدار ديالو. صافي غادي نشوفوها ان شاء الله في لو شيما نيغاتيف، كيتسمى لو شيما نيغاتيف دو تيكست، هي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في الحصه الجايه. دونك لو روتور دو بير اي لا ريوفيرتور دو لا بواط ا ميرفي، الرجوع ديال الاب. وسيدي محمد مشى عاود فتح لا بواط ا ميرفي ديالو، وغادي نشوفو علاش فتح لا بواط ا ميرفي، ماشي فتحها غير الا في سبيل الله، كاين واحد السبب. كاركتيرستيك دو بيرسوناج برينسيبال، شنو هما المميزات ديال الشخصيه ديالنا؟ كما قلنا قبيله، سي كيلكان كي سوف دو لا سوليتود، كيعاني من الوحدانيه. سي كيلكان كي كالم، سمي كالمي، كيلكان كي كالم. مهم لا كاباسيتي دانفونتي دي موند فانتاستيك، وعنده واحد القدره على التخيل واحد العالم فانتاستيك خيالي. صافي كيشوف شي عالم اللي عنده غير هو بوحدو. صافي كاين مجموعه ديال المميزات تاع سيدي محمد، بصح هادو هما اللي مهمين. دونك لي ديكلونشور دو ريسي في لا بواط ا ميرفي، في هاد الروايه ديالنا الاحداث ما كتحكاش غير بحال نقولوا غير كيجلس حتى كيعيا وتيبدا يعاود لينا، نو. لي ديكلونشور دو ريسي شكون هما اللي تيخلي الراوي ديالنا يعاود داكشي اللي وقع ليه؟ سي لا نوي، الليل، اي لو بوا دو لا سوليتود، والوزن ديال الوحدانيه. هاد الزوج هادو هما لي ديكلونشور دو ريسي. صافا هما اللي كيخليو لنا الراوي ديالنا يهضر، هو اللي كيخليو لنا الكاتب انه، هما اللي كيخليو لنا الراوي انه يهضر. L'ordre de présentation des personnages, ceux qui ont participé à nourrir le monde fantastique de l'enfant. كاينين شخصيات ساهموا à nourrir في الاثراء ديال العالم الخيالي ديال سيدي محمد. مثلا شكون هما الشخصيات اللي غادي يعاونوا في الاثراء ديال العالم الخيالي ديال سيدي محمد؟ سي كنزه لا فايونت، هي الشوافه، لانها كتعامل مع كائنات لا مرئيه اللي هما الجنون كما كيقول لنا سيدي محمد. وعندنا كذلك عبد الله ليبيسيل اللي تيعاود لنا قصص ديال لا ليجوند، قصص ديال شي اساطير وفتو، كيعاودهم للباين ديال سيدي محمد، وباين سيدي محمد تيعاودهم لولدو بالدور ديالو. وعندنا دي بيرسوناج كي فون بارتي دو سون كوتيديان، وشخصيات اللي كيشوفهم سيدي محمد ديما في الدار ديالو. الفقيه مثلا، الفقيه مو رحمه زينب اي انسي دو سويت. دونك لا ديسكريبسيون الوصف عندنا في لا بواط ا ميرفي سي اون ديسكريبسيون ديناميك. لا ديسكريبسيون كاين جوج الانواع، ديناميك و ستاتيك. ديناميك ملي كيكون الوصف ديال الانسان كيمشي وكيتحرك وكيوصف. ستاتيك ملي كيكون غير جالس وكيوصف. مثلا انت غادي من الدار ديالكم الليسي، غادي تقول دزت الشارع، شفت القهوه كانت عامره، دزت حدا البنكه كانت خاويه وهي غادا. صافا هذا وصف كيتسمى ديناميك، كتمشى وكتوصف لينا. ستاتيك انت جالس في الدار ديالكم كتقول لك هاي التلفازه راه دايرين فيها الاخبار ولا دايرين فيها شي عجب اخر، كتوصف داكشي اللي كتشوف فقط واللي حداك. صافي دونك باش تعقلوا نتوما، ديناميك ستاتيك عنده علاقه بالحركه، كتمشى وكتوصف ديناميك، جالس مكمش وكتوصف ستاتيك. حنا هنايا عندنا اون ديسكريبسيون ديناميك. علاش؟ حيت سيدي محمد كيوصف لنا مرات الدار ديالو، مرات كيمشي لنا للمسيد وكيوصف لنا المسيد، مرات كيمشي كيوصف لنا الايام ديال عاشوراء، مرات كيوصف لنا السوق ديال لي بيجوتيي، مرات كيوصف لنا الدار ديال سيد العرافي. اذا كان كيتمشى. شون ليكسيكو، الحقل الدلالي كثير. شوف لا ماجي، لا بيورتي، لو ديزيسبوار، لوغور، هادو غير شويه من بزاف. في الامتحانات كتلقى مثلا نوغيتور. شون ليكسيكو يعني الحقل الدلالي ديال القص. مثلا غادي يقول لك خرج لنا جميع الكلمات اللي عندها علاقه بالقص، صافا بالماكله، لا نوغيتور. غادي تقول لهم يا ودي راه كاين الباغيت، كاين الخبز، كاين الفرماج، كاين اللحم، كاين التمر، كاين الحليب، كاين هادو عندهم علاقه مثلا بسميتو. كيقول لك عاوتاني مثلا خرج لنا الكلمات اللي عندها علاقه بلا سوفرونس. غادي تقول له هاودي الكلمات اللي عندهم علاقه بلا سوفرونس هما ولكن هما بحال نقولوا تيلزموا عليك تقرا في واحد الباساج. كيخرج لنا الكلمات اللي عندها علاقه بواحد الحقل دلالي، بواحد مثلا بواحد الدومين في شي فقره، وكتمشي كتقرا وكتقلب. صافي دونك جونغ دو لا ليتيراتور. هنا ردوا البال، قبيله قلنا سي لو جونغ ليتيرير قلنا رومان اوتوبيوغرافيك. هنا لا ليتيراتور genre de la littérature غادي نقولوا سي لا ليتيراتور ماروكان ديكسبرسيون فرونسيز، الروايه المغربيه اللي مكتوبه بالفرنسيه. وكيقولوا بلي لا بواط ا ميرفي هي اول روايه مغربيه مكتوبه باللغه الفرنسيه في العهد ديال الاستعمار، يقال والله اعلم. صافي على اي ان هذا النوع ديال لا ليتيراتور ماروكان ديكسبرسيون فرونسيز، هذا النوع ديال لا ليتيراتور كتميز به كذلك كاع شمال افريقيا كيتميز بهذا النوع ديال الروايات الادبيه. دونك غولاسيون افيك زينب، العلاقه اللي كتربط زينب مع سيدي محمد سي اون غولاسيون كونفليكتويال، علاقه
ديال المدقه لو كوريل. عقلوا مزيان عافاك على المصطلح حيت غنستحقوه. لو كوريل الصراع كيدابز معاها بزاف. اي لا دو ميبري بور سيت في. سيدي محمد كيكرهها لو ميبري صافا ما كيبغيهاش. بالمناسبه هاد زينب هادي كبيره على سيدي محمد غير بوعام واحد صافي. دونك هادشي اللي عندنا هنايا في لافيش ديكتور. نعاود نقول لكم هاد لافيش ديكتور راه مهمه بزاف، حاولوا ما امكن تضبطوها. شحال ما ضبطوها مزيان بالمصطلحات اللي شفنا دابا راه غادي تعاونكم بزاف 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 في الاسئله. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لو شيما ناراتيف، تلخيص ديال القصه كامله، وندوزو لي ريزومي ونشوفوا افكار وحدين، الافكار لي زاكس ديال ليكتور، وموراها ان شاء الله ندوزو للامتحانات. الله يسهل الامور والله يجيب لي فيها خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.